أطيب طبق بيض أومليت بطريقة سهلة وشهية. تحضير طبق البيض: نحتاج معلقة زيت منحطها بالمقلاية، ومنسخن المقلاية كتير منيح لحتى يحمى الزيت. عندي هون 3 حبات بيض بخفقهم كتير منيح. حمت المقلاية رح ننزل البيض المخفوق عليها. بس البيض قرب ينشف، أنا بكون محضرة نص بصلاية صغيرة ونص طماطماية صغيرة وربع قرن فلفل، بنزلهم على البيض بشكل متجانس، وبخلي البيض ينشف تماما. برغيف خبز اللي هو الخبز الشامي وبحطه على صحن البيض. تمام. بجيب طبق مثل هاد وبقلبه عليه هيك. بعد ما قلبته برد بقلبه، بحطه على الوش. الخبزة بتكون على المقلاية مثل ما شايفين، وبتكون النار عالية مشان يتحمص رغيف الخبز. هلأ بحط كمان رغيف تاني فوق البيض. شوفوا كيف تحمص الرغيف من تحت. هلأ بقلب هذا الوش على صحن. الطريقة برد بحط الوش التاني على المقلاية مشان يتحمص الوش التاني. هلأ صار وقت ندوق البيض الأومليت. Delicious. عجبك يعني؟ صحة وهنا. الفيديو لا تنسوا ال like والاشتراك ورن الجرس.